اخوان امبارح المغرب، اقسم بالله المغرب امبارح مع جزر القمر، المغرب فريق رائع، فريق فعلا اقوى فريق الصراحة. كويس انه واجهناه الفريق الاول، للامانة فريق المغرب والله فريق مرتب رائع جدا، فاز 2-0، طبعا سيطرة في 80%. فريق صح يا عمي كله محترفين، اشي رهيب والله. هدف ايوب الكعبي اقسم بالله هذا اسطورة، شوف يا زلمة مو طبيعي الهدف، شوف الهدف كيف. لا المغرب امبارح ابراهيم دياز يا عمي، وكيف حكيم وكيف الوضع هذا. لا هذا فريق انا اتوقع المغرب، يعني احنا نحب المغرب ترى للامانة، انسى مباراة الاردن هاي خلاص، يعني المباراة انتهت ما عندنا حقد ولا شيء احنا الحمد لله. بس صراحة المغرب اتوقع راح ياخذ البطولة هاي على اللعب هذا، الابداع والامتاع، والله غير ياخذ اللقب كاس افريقيا راح يكون معاه 100-100. نرجع للموضوع الثاني ضحكنا. المهم الحارس هذا ذبحني، حارس برشلونة تشيزني ذبحني وردات فعله، وهو يا حرام يقول راحت علي، اوه تير راحت عليك يا خالي. حارس امبارح بدع مو طبيعي، قال خلص هذا ابداع حارسنا هذا باذن الله راح يظل معنا خلص. والله حراس الاثنين هذول امبارح يا حرام نشف قلبهم لانهم صدوا، والله تصدى الحارس اقسم بالله حارس رهيب جدا حارسنا باذن الله هذا نستمر معنا لسنوات لسنوات واحنا ما نخاف، بس مشكلتنا بالدفاع، وان شاء الله التوفيق لبرشلونة.